السلام عليكم احلى المتابعين والمشاهدين. قبل ما نبدا بغيت نشكركم بزاف على الاسئله ديالكم والتعليق ديالكم الزوين اللي جاتني على الكيك ديال الكركاع، فرحتني بزاف. ودابا اليوم جبت لكم واحد الكيك مختلف كليا، بلا دقيق وبلا سميده رقيقه، كيجي خفيف وكيذوب في الفم، وزدت واحد الكريمه ديال البرتقال بواحد السر اللي خلاها في هذا اللون هذا ما تغيرش ليها، يعني ما درتش فيها النشا تماما. كنتمنى هذا الكيك يعجبكم من الاستحسان ديالكم، والطريقه ديالو راها سهله والمقادير عندك متوفره في المنزل ديالك. تابعوني خطوه بخطوه وباش يجيكم الكيك مزيان واحسن كيك ان شاء الله تحضروه لوليداتكم ولا فامي ديالكم، كيك بلا تعب وبلا عناء. ما نطولش عليكم، ومرحبا الف مرحبا بالناس القدام والناس الجداد، وما تنساوناش الله يجازيكم بخير من البارطاج والبصيمه ديالكم الزوينه والمحفزه. ونمشيو ندوي على بركه الله في المقادير وطريقه التحضير. نبداو على بركه الله. اول حاجه عندي هنا غادي نبدا فيها في اناء. عندي هنا 2 بيضات. البيض عندي هنا بيض صغير ماشي كبير، البيض عي صغير. الا كان عندكم بيض كبير ديروا عي وحده كبيره كافيه في هذا الكيك هذا. الوغ كيف غادي تشوفوا غادي نوضعوا البيض ديالنا في الاناء بهذا الشكل هذا. نضيف عليه هذا البيض، غادي نضيف عليه معلقه ديال سنيده، عي معلقه واحده ديال سنيده، على حقاش مازال غادي نسقيه. والليمون حتى هو تيكون حلو باش ما نكثروش الحلاوه بزاف. اولا للناس اللي متبعين ريجيم اولا حميه اولا كيك صحي ما كنستغناو على السكر وتنديروا البديل ديالو العسل. عندي هنا كاس ديال الزيت. بالنسبه للناس اللي ما بغاوش يديروا الزيت كيكتفيو بالزبده. انا غادي ندير هنا معلقه كبيره ديال الزبده، نتوما ديروا 2 معالق كبار ديال الزبده وتستغناو على الزيت. هذا البدائل. هنا كيف كتشوفوا الزيت كنخلطوه مع البيض، كندير غير بدفعات بشويه حتى كنحصلوا على هذا الخليط. كيف كتشوفوا كيبان لكم تبدل اللون ديالو وتماسك واحد شويه. الوغ من بعد درت انا ساشي ديال الفاني وضفت عليه هنايا القشور ديال الليمون. هنا 2 ليمونات كبار اللي حكيت القشره ديالهم بهذا الشكل هذا، ودرت العصير اللي غادي تشوفوا غادي نضيفوه. كنخلطوا مزيان هاد القشور هادو كثرتهم، غادي تشوفوا كيبانوا في الكيك كيجيو غزالين لا في المذاق ولا في الشكل. هنا درت معلقه مذوبه ديال الزبده حيوانيه من نوعيه جيده. كي قلت لكم الا بغيتو ما ديروش الزيت كتعتمدوا على 2 معالق كبار ديال الزبده مذوبين. نخلطوا مزيان بهذا الشكل هذا. من بعد كنضيفوا عصير ديال الليمون. هنا عندي كاس كبير ديال الليمون، العبار ديال 180 مليلتر ديال الليمون. درت انا جوج الا بغيتو تعبروا بحبه ديال البرتقال، جوج ديال البرتقالات. ابري كنضيفوا هنايا كي قلت لكم في البدايه بدون سميد وبدون دقيق ابيض. هنا درت الفينو القمح اللي كتعرفوا الفينو اللي كنعجنوا به الخبز هو اللي درتوه. هنا درت 250 غرام ديال الفينو. كيف كتشوفوا في البدايه درت عيد 200 غرام. وكنخلطوا الخليط وغادي نشوفوا واش غادي نحتاجوا هذيك 50 اللي خليت ولا غادي نكتفيو بهذيك 200 غرام ديال الفينو. الا عبرتو بكاس العنبه 2 كيسان ونص. كنضيفوا هنايا خمارات ديال الحلوى. هنا كيف غادي تشوفوا ضفت غير ساشي والنصف، والساشي الثاني درت غير نصف ديالها حيت غادي ندير بيكربونات الغذائيه. اذا ما كانتش متوفره كديروا 2 ساشيات ديال الخميره. كندير هنايا بالنسبه لهاد البيكربونات راها غزاله بزاف وكتعاون في الكيك كيجي هشيش وكيعاونوا في الانتفاخ. كنديروا معلقه مع مراش صغيره ديال هذاك البيكربونات وتنخلطوا مزيان. هنايا الفرن حنا كنكونوا شاعلينه من قبل على درجه ديال 180 درجه. الخليط كيف كتشوفوا كنحصلوا عليه بهذا الشكل هذا. راه كيبان لكم، قربت لكم باش تشوفوا. هنا من بعد ملي كنخلطوه مزيان بهذا الشكل صافي هنايا غادي نديروه في القالب مباشره، في القالب اللي دهناه من قبل بالزبده ودرنا له شويه ديال الفينو بهذا الشكل صافي. وتنديروا فيه الخليط بهذا الشكل هذا وتنحاولوا نقادوا مزيان داك الخليط باش كتجينا الكيك كتجينا متساويه، ما كتجيش جهه طالعه وجهه هابطه. كيف كتشوفوا تنضربوه مزيان بهذا الشكل على سطح العمل باش كيجي مقاد، ما كيجيش جهه طالعه وجهه هابطه. ندخلوه هنا يطيب ونمشي نوجد معكم الكريمه ديال البرتقال اللي قلت لكم في البدايه. كريمه ما كنديرش فيها النشا نهائيا. هنا عندي هنايا 2 كيسان كبار ديال البرتقال، كنضيف معاهم معلقه ديال السكر.
المعلقه ما كنديروا 2 معالق ديال الكريم باتيسيير. هادي الا جربتوها كتجي واعره بزاف في الكريمه ديال البرتقال ولا كريمه ديال الحامض، كتحافظ لينا على اللون ديال البرتقال. كيف غادي تشوفوا ما كيتبدلش نهائيا، ما كنحتاجش ندير ملون غذائي بتاتا. هنا المعلقه ديال السكر كيف كتشوفوا درتها في الخليط، وهنايا هادوك لو زيست ديال الليمون ضفت عليه هذيك البقيه ديال، درت غير شويه ديال السكر في هذاك لو زيست. سبحان الله العظيم الا حكيتو وقشتو شويه القشره ديك المروره ما كتجيش في هاد الكريمه. كنخلطوها على البارد وكنطيبوها على نار مهيله، وكنمشيو نشوفوا الكيك ها هو طاب لينا كيف كتشوفوا. غادي نخليه يبرد شويه عاد غادي نقلبو باش ما يتهرش بهذا الشكل هذا. الكريمه راها كتطيب على نار هادئه مع التحراك، والكيك ديالنا راه كيف كتشوفوا وجد. نخليو على جنب على ما طيب لينا الكريمه ونضيفوها على الكيك ديالنا. قبل ما كنضيفوا الكريمه كنسقي هذا الكيك، كنسقيه انا درت انا نص كاس ديال الماء مع نص كاس ديال السكر، وضفت عليه هاد لي غونديل ديال البرتقال باش كنخليو هذيك البنه ديال البرتقال كتبقى باينه في هذاك الكيك. كنسقيوه بهذا الشكل هذا. السقوه ديما تتكون بارده والكيك سخون ولا العكس. صافي وعاد كنضيف هذيك الكريمه. هانتوما غادي تشوفوا من بعد ما طابت، شوفوا داك اللون اللي كتبقى عليه ما كيتبدلش نهائيا. ما كنحتاجوش نديروا هذاك الملون بتاتا. علاش؟ حيت درت هذيك الكريمه ديال المستحضر ديال الكريمه ديال الباتيسيا. كنتمنى هذه الفكره تجربوها، راه هي اللي كنعتمد، كتجي واعره بزاف وحتى البنه كتجي فيها خطيره صراحه. كيف كتشوفوا من بعد ما درنا هذيك الكريمه بهذا الشكل هذا على الكيك ديالنا، هنا التزيين كيبقى حريه الاختيار، تقدروا تخليوها بهذا الشكل هذا. انا زدت عليها واحد شويه ديال الرقائق ديال اللوز اللي حمرتهم غير شويه في الفران، وكنزينوا بهم هذوك الجوانب ديال الكيك بهذا الشكل هذا. كنتمنى بكل قلبي تجربوا هذا الكيك، فعلا كتجي واعره. وتشاركوا معايا في التعليق ديالكم كيفاش جاتكم. راها سهله وتوجديها بسرعه كتوجد. صافي هنا من بعد ما درنا الرقائق زيناهم درناهم في درناهم في الجوانب ديال الكيك. هنا كتبقى واحد الاضافه درتها، عندي متوفره عندي صلصه ديال الكراميل كنصاوبها في المنزل، درتها هنا في هذه الجوانب. كتقدروا ما ديروهاش، ما تحتاجوش ديروها كاع نهائيا، تكتفوا غير بهذا الزين اللي زينت انايا بهذا الشكل هذا. درتها في الجوانب. هنا كانت شويه خفيفه، هي يكون كانت عاقده غادي تجي احسن، غادي يبانوا دوك الخطوط ديال الكراميل، ولكن كانت شويه الكريمه خفيفه يعني ما بانش داكشي اللي كنت بغيتو يبان. صافي وفي الاخير كنديروا هاد لي غونديل ديال الليمون بهذا الشكل هذا. درت عليه شويه ديال البافون. غادي نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا كيفاش جات كيك واعره صراحه. واحد الريحه طالعه ديال الليمون غزاله بزاف. وإلا عجبكم الكيك ديال اليوم ما تنسوناش دعمونا، الله يجازيكم بخير، من باب التشجيع بلي لايك والاشتراك ديالكم باش يوصلكم وصفات جديده وسهله في كل مره. شكرا بزاف على تعليقكم الجميله بزاف والمحفزه اللي كتفرح القلب. فوالا النهايه ديال الفيديو، وصلنا على نهايه الفيديو. كنتمنى ما نكونش ثقيله على قلبكم، وانا غادي نوريكم كيفاش نقطع معكم واحد المورسو قبل ما نختموا الفيديو باش تشوفوا كيفاش جات رطبه بزاف وهشيشه ولذيذه بزاف. كنتمنى تجربوها وخليتكم في رعايه الله، والسلام عليكم.